سلام سلام ناي زفاني ناردي تختاتلت زخونكم نخلهم كم ياللهم اللي أنا إزابيري مسكن سلامي تبقى الله كم أنا سلام زله سلام قتلو اللي ناي كل جزء تمنيتهيو شنبقار لمعدي بحذر فيديو مزيكم الله كم تلومد لايك شير سبسكرايب ناقوركم أباراتوني ني سبسكرايب شير لايك ناقوركم كومنت نتحفكم التبرات عنها تينكيو يا أن يلي كبلكم يدلي أنها كبرات حواتي إن تملكتي لما عندي حاد بدي أحزلكم مزيه زله أجي أبزي تغطت على الدراما يا زي أخاني قال هاجر السبت بالشرط جيركم أمزيهم كتكتاتلوا توليهم أبني بعلهم إنترنت ويكع يوتيوب كيركم كتريوا تخوليهم أنت بلد أمالتي جايز حجي أنا عكاب أنا إشتن جلف فنجل قنطر أبي لحزلكم مزي على جميرة قصة زفتم مس هيزنحو مش تاني حزام زيادة اللغة أنا ليسكو نأكبلكم عشان بعري كم زي أب سكرين تريقوا دلهم ناي كل تطبقات معرقات أحواتنا فوتو علىكم مالتيو إذا كل تطبقات أحواتنا إتحنتي ناز حدا فكر نحدا ودي كلتي أنا أفكر أنه أتمسى كبديكو أب حدا كزانا نبركا كمزي حزنة مرعى تباهلو أب حزنة مرعى تغانيخا هندبت تحزكا فقري كميو اسكي زقت أمكم كم زقوانا فكم هندبت فقر تحزكم سبات اللي خوسكي أكومنتي تدحيني إنها تايخ بالدنيا مالتي جايز هجي إتحانتي ناي محازاوي ناي مرعة محازايا ناي مرعة محازا خوينا أب حزنة كنت تحزازنو مزمزت قوليا إتحانتي ناي مرعة وحافتي جي ناي مرعة وحافتن ناي مرعة محزان أب حدا جزا خوينن مقبي يستقنا قدا مالتيو ينبرا لو أمسان نحن براكن نازل صبق ودي أفكرنو بكفتينو جيت عندي نتا محزقة بليس بجاخي مالتي نتا مرعات بليس بجاخي أأمن اللي أنا خمر عودة لي علخو انتخوني أفكري كان خبل كبيدني أب في وقتسي كاو قال كتزارب وتغزارب كاب على خاطر زارو بإيد تزواور خصم على دسايب لكن سلاسين غير لي أنا سبر إدو فكروت ولا مو تحنت خاني نحوا زوع بلا وتاريخك يتمسك حنت خاني نحوا زوع بلا حوي يفتوك كم حوي يخبرك كم حوي جن حدا نجار كتقبر لي دلله بقى يتقمن اللحم عليه زرد إن عسيني حساباتي كسر بدلي ماني مخردني كما خد بالخ من علني السخيخ حوي تخافلي يطبقين مع عين أمه هيجي جبالكو خاسم عني تبلا وحراي تايخون في معرخ ندري تجنقك ومخان أنا قبل سخونكم السيحة وكمسخن هالو استهان كتجنق قالي بلا السادما بقى أنا ني عرقاس فتيو أفكريو يبلا مفتيو يبلا كالله إلا تو زنيدي وصنحو محاسب وكيرخ كتصارقو حنساب تبعي أنت أزنخ يكونن أنا سيفت وإيه إيبن يفكر إيه أنت قلعك يخزن الخنسخي ما عاس يفكر تبلني ما أنا عاركين أمانة عاركين دايت لله خدي بتخيل قدرتني أنا يفكر إيه نززارو يسيني بقى جاني أمي حاوي حدا كم حموس نسخيها مع خاخا قدم كان أقرأ لني سلازي تردأني أنا خمسة فكرة أنا خمسة فكرة كيد خان قرر بقى يفكر إيه أنت سب دايت خون اللخي اسك بس فأنبلي إلوا دحان
بسمع عميلي بزح كيسة ترناقرة خيكون مس نفسي تزرعي وإيه جن قاعد خلني إذا لخو يفقر إيه يبلك يفتو إجمع بسمع أول أنفس قدس أتخميز ولا تقبي حج السخص أفكر هنا عركي نعم قفل حفتي أفكاراتك فتياتك الله سلازي ترد الله ديخلو بك أتبطي كم أبرلو أنا جسي لنا اللي خمزي حسابتو لهم ما تري قناي إسخزي فركي بالقص نافقرن قلبلن أركي كله صوصكي سدي إلوا السادم ما زي ترد أنن منتاي حساباتي زي تسمعن منتاي أنا ما ألخو مور يفقر إيه أرايشي كم يبلك ودي مش بلا لبي تكتك يبلني أو خلوها أكالاي رشش يبلني خلوه قاع فرحي يسمعني مركعس مش هلو بزي منم نجر كعسير كسحاقي متأني بقى ندعي سلنا تخحل لي دس بلني بقى أو وأنا استعيس كوردك إيه سمعي خمزي رخيبهم يوم عشا ما تشي ولا زمر عشان كفي ولا استبهال خمزي انت اسخسي لبلك دنشتا انت هو اللي بلني كده فنان ده قد تردني اما بعلي ده الزارو اتسخلي سدي عليك الزارو يتبنى لغي ما غير الزارو زعمنا نشفتون عركيك يمثلني ما عسنا حفتي ما عساب جزاي ايوه لان زياس ربجا خيلك تردني ربجا خيلك كان قرو مسبلته تام حزا عن كيدان تام حزا من ليلة تاقيمي لين تخيلي يسكأ من هالكي قال لا دي تنسخسكع أنا استيلي إدى أبنر كتر لهم تقيلك بعلى خيرك أمنية أنا بلا صحيت زاربني صبري قال لي تا هاي إلات ياون كوريا مرعات مرعون قعا أبزهم تتريقهم دلهم من نصر حصلت كفي لما لو انت هنا مرعات كوريا حما أياد الله مالتيو أمرعاء مرعوي نايما مت ويكع نايما مت شنكس أوعي وعيلو مالتي ما متقول لكم كلهم مور زفتوها زفقرا العلبان نم هيوت تعرف الله زنبرت قاليها انت خونه قالها جرس فيها دخايا منم يبلا ديلو لما مت عفينهم عميت أميهم نسي أقولها فتح ما مرعيهم وجلو انت خونه حاونا لبو مسمامت بمزي أيلن ما يدلو بقى لبو أكل يتسافر زلو أبيت فرقن كحسن نقرشي نشيت قالي ناس قرشي بقى ገንዘብ ኮይኑ ተሪፉ ሰብና ኣትምስብ ኣብ ድኻውን እኮ ማሙቕጥዑም ምቁር ፍቕሪ እዩ ሕብረተሰብና ግን ኣነ ብጣዕሚ እዩ ትገርመኒ ሓደ ጊዜ ስድሽ ቅቡል ድዩ ገለገለ ሰብ ክቅበሎ ይኽእል ዶ እንዳሓን ግን እዚ ወዲ ግን ክዛረብ ስለዘይደለየ ነገር ወዲ ኮይኑ ኣብ ልቡ ሒዙ ወስቕ ስለዝበለ እምበር ናይ ማመት ፍቕሪ ማዕረ ክንደይ ህልሞት ኣብ ልቡ ዕምቆት ጉድጓድ ኩዒቱ ከም ዘሎ ወዘይካ ንሱ ካልእ ወላ ሓደ ሰብ ዝፈልጦ ዘሎ ኮይኑ ኣይስምዐንን ኒ ማመት ዝዓሸገ ወይ ከዓ ዝዓፈነ ሰብኣይ ከዓነይ ነታ መርዓት ኣባኣ እዩ ብደንቢ ገይሩ ዓሺግዋ ማለት እዩ ዓሺጋ ዳኣ እምበር እዚ ይገብር ግን ዝፈለጦ ሰብ ስለዘየለን ንሱ ፅቡቅ ገይረ ኣለኹ ኣብ ፅቡቅ ቦታ ዓሺገየን ኣለኹ ኢሉ እዩ ዝሓስብን ዝሕጎስን እንተኾነ ሓቀኛ ፍቕሪ መዓልቲ ነውሕ እምበር ሓቀኛ ፍቕሪ ክራኸቡ እዮም ሓቀኛ ፍቕሪ ከዓ ከምስርትዎ እዮም እቲ ናይ ገንዘብ ፍቕሪ ከዓ ኣብ ገንዘብ ይደብቅ ዳኣ እምበር ኣብ ፍቕሪ ዘብቅዕ ኮይኑ ኣይስምዐንን ክብለኩም ይደሊ ጋይስ ስለዚ ንሱ ዋላ ለይቲ ደቂሱ ኣብ ሕልሙ ወላ ቀትሪ ኢብን ኣብ መርዕኡ ማመት እናበለ ክውዕል ክሪእዎን ከለዉ ቤተሰቡ ኣድሕምኡ ኮታ ከሉ ሰብ እቲ ሰብ ብጣዕሚ እዩ